بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم أحبتي في الحلقة الثالثة والأخيرة عن الفرق ما بين السكينة والطمأنينة. في الحلقة الأولى تحدثنا عن تعريف كل من السكينة والطمأنينة لغة واصطلاحا، وفي الحلقة الثانية تحدثنا عن ذكر السكينة في القرآن الكريم، وفي هذه الحلقة الثالثة والجزء الأخير نتحدث عن ذكر الطمأنينة في القرآن الكريم. في الحلقة الماضية تحدثنا عن الآيات التي ذكرت السكينة في كتاب الله، وفي هذه الحلقة نتحدث عن تلك الآيات التي جاءت فيها مدلولات تدل على الطمأنينة في القرآن الكريم. قبل ذلك نراجع ما تعلمناه في الحلقة الأولى عن تعريف الطمأنينة، حيث قلنا أن الطمأنينة هي انخفاض التوتر بغرض أن نعالج الخوف نفسيا، فنخفض من مستوى التوتر النفسي الذي يسببه الخوف من مكروه. ذلك المكروه الذي قد يكون قد حدث في الماضي أو يحدث الآن يهددنا في الحاضر أو سيحدث في المستقبل، نخاف حدوثه في المستقبل، وهو ما نسميه بالهم. فمصدر العلاج في حالة الطمأنينة هو مصدر ينبع من الداخل، ثقة نابعة من يقين داخلي بأن الخطر لن يؤثر فينا. وتوقيت العلاج يكون بأن نمنع الخوف قبل نشوئه أو نحاول من أن نقلل منه أثناء وبعد حدوثه. واستنتجنا كذلك أن من تجمع لديه من العلم الثابت أو من الظن اليقيني ما يكفي ليتيقن بأنه سينجو، أصبحت لديه بذلك ثقة مطلقة بالنجاة من كل الأخطار التي تسبب الخوف، فتحف به الطمأنينة. ينخفض بذلك التوتر النفسي الناجم عن التخوف من أي مكروه، سواء حدث في الماضي أو يحدث في الحاضر أو قد يحدث في المستقبل. ينخفض هذا التوتر إلى أدنى مستوياته، وقد يصل إلى مرحلة الانعدام، أي قد يختفي التوتر تماما. حينها لا يأبه بالخطر كائنا ما كان، ليقينه التام بأن الأخطار لن تصيبه بعد الآن. وتلك هي قمة الطمأنينة. حين تحدثنا عن الأب الذي رأى الخطر بأم عينه وتجمع لديه من العلم الثابت ما مكنه من تقييم مدى خطورة العدو وقدرته هو على الدفاع عن نفسه وعن أهل بيته، وقدرته على صده بناء على مدى تحصين البيت وقدرة جدرانه على رد الخطر. فأصبح عنده نتيجة هذا من العلم التجريبي ما جعله على يقين وثقة بأنه سينجو، ثقة مطلقة تمكنت من قلبه فحفت به الطمأنينة. طمأنينة الوالد كما ذكرنا كانت ناتجة عن علم تجريبي. أما الابن الذي لم يرى الخطر بعينه لم يجرب من قبل مناعة التحصين، تحصين منزله بنفسه، إلا أنه تجمع له من الظن اليقيني المبني على ثقته بما نقله إليه والده من أخبار عن الخطر وعن كيفية النجاة منه. ذاك كله علم نقلي تولد لدى الولد، فكان كافيا ليجعله على يقين وثقة مطلقة بالنجاح. هذه الطمأنينة التي حفت بالولد طمأنينة ناتجة عن علم نقلي وليس عن علم تجريبي كما كانت الحالة في وضع الوالد. إذن هناك طمأنينة تنتج عن العلم التجريبي. جربت شيئا فوثقت أنه يساعدني فاطمأننت له. جربت حصنا فوثقت بأنه يحميني فاطمأننت له. وهناك أيضا طمأنينة ناتجة عن علم النقل. فيما يلي سنبين الفرق ما بين الطمأنينتين، تلك الناتجة عن العلم التجريبي وتلك الناتجة عن العلم النقلي، بناء على الأدلة من كتاب الله. الخطوة الأولى نحو الطمأنينة هي الطمأنينة بالعلم التجريبي. إن أنت وضعت يدك في النار مشتعلة سيلسعك ألم سببه الحرق الذي سببته لك النار.
تعلم بعدها أن النار تؤلم وتؤذي فتجتنبها في المستقبل، بينما إن أنت وضعت يدك في ماء بارد لن تشعر بألم. فتطمئن من هذه التجارب العلمية وتتولد لديك الثقة بما تفعل في المستقبل بناء على تجاربك في الماضي. ذاك هو العلم التجريبي ببساطة. وهذه الطمأنينة الناتجة عن العلم التجريبي يتفق عليها جميع البشر، حتى الملاحدة، حتى الملحدون منهم. لكن الإسلام يدعو على خلاف غيره من الأديان إلى استعمال ذاك العلم التجريبي نفسه الذي يعتقد الملحدون أنه وسيلتهم لدحض الإسلام ولرفض الأديان. يستعمل المنطق ذاته، استعمال العلم التجريبي للتيقن من وجود الله، استعمال العلم التجريبي لكي نطمئن إلى وجود خالق لهذا الكون، ونستعمل العلم التجريبي أيضا لكي نطمئن إلى صدق كتاب الله وصدق سنة رسول الله التي بين أيدينا. فأين نجد في كتاب الله ما يحثنا على التفكير العلمي المنطقي للاستدلال على وجود الله وعلى صدق كتابه وصدق رسوله صلى الله عليه وسلم؟ ننظر إلى الآية 260 من سورة البقرة، حيث يقول تعالى: وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. ليطمئن، لكي يصل الاطمئنان إلى قلوبنا، نجري تجربة عملية نشغل فيها عقولنا بالمنطق التجريبي الذي اعتدنا عليه لنتيقن ونستوثق من الأمور في حياتنا. الإجابة جاءت بعد ذلك من رب العالمين بقوله تعالى: قال فخذ 4 من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. تلك تجربة عملية علمية بمقاييس اليوم. فماذا نستفيد من طمأنينة إبراهيم التي حلت عليه بعد هذه التجربة، بعد هذا العلم التجريبي الذي جعله مطمئنا بعد ذلك إلى الإيمان بالله؟ كان ذاك معجزة أجراها الله لكي يطمئن إبراهيم أبو الأنبياء. لكن في حياتنا اليوم نحن قادرون على العمل على الكثير من هذه التجارب. نبحث في الكون حولنا، ندرس علم الفلك، ندرس علم الذرات، ندرس علم الأحياء، نبحث في آيات الله في الكون فنستكشف أن وراءها خالقا عظيما. نبحث عن كتاب الله الحق فنقارن القرآن بغيره من الكتب المحرفة فنكتشف أنه لا يمكن أن يكون كتاب الله القرآن الكريم بصدقه وعدم وجود خلل فيه من وضع بشر. نبحث عن بشر نتخذه مثالا أعلى نقتدي به، فنبحث في سيرة الخلق أجمعين، نبحث وندرس سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم فنقارنه بغيره ممن استرشد بهم واستنار بهم الخلق على مر الزمان، فنعلم نستكشف أنه لا يمكن لرسول الله صلى الله عليه وسلم إلا أن يكون الصادق الأمين. هذه تجارب. التجارب لم تنتهي بالمعجزة التي أرادها الله لإبراهيم عليه السلام. التجارب يمكننا أن نجريها كل يوم. نفتح القرآن ونستكشف البلاغة فيه، نستكشف الإعجاز اللغوي، نستكشف الإعجاز العلمي، نبحث في الكون من حولنا، نبحث في داخل أنفسنا. كل هذه تؤكد لنا أن الله موجود، تؤكد لنا أن القرآن هو الكتاب الصحيح الغير محرف، تؤكد لنا أن نبينا هو النبي الأخير
الصادق الأمين الذي حمل لنا الرسالة. وكل هذا علم تجريبي. بعد أن نصل إلى الطمأنينة الناتجة عن العلم التجريبي تأتي طمأنينة أخرى. بعد أن أوصلنا البحث العلمي التجريبي إلى الإيمان بخالق لأنفسنا وللكون من حولنا، بعد أن أوصلنا البحث العلمي التجريبي في مقارنتنا للكتب السماوية إلى الإيمان بأن القرآن الكريم كلام الله غير المحرف، وبعد أن أوصلنا البحث العلمي التجريبي في دراستنا لسيرة خير خلق الله، سيرة رسول الله، إلى أنه الصادق الأمين الذي حمل إلينا الرسالة بأمانة وأوصل لنا الدين الحق بصدق، علينا بعد أن توثقنا علميا خلال التجربة والبحث العلمي التجريبي من صدق القرآن ومن صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم، حينها علينا أن نؤمن بما جاء في كتاب الله وفي سنة رسول الله. وهنا جزئية الإيمان وثلاثة أركان التي وردت من أركان الإيمان الستة: تؤمن بالله من خلال التجربة العلمية التي أثبتت وجود الخالق، وتؤمن بالقرآن، تؤمن بكتبه، وتؤمن برسله وخاتم الرسل محمد صلى الله عليه وسلم. من هنا كلما تعمق إيماننا بهذا كلما حلت الطمأنينة في قلوبنا أكثر، حين نثق بكتاب الله وبسنة رسول الله. هنا نكون قد وصلنا إلى المرحلة الثانية في تعمقنا بالطمأنينة، إلى مرحلة الطمأنينة بالعلم النقلي. كيف يا ترى؟ سنوضح ذلك من خلال ذكر الطمأنينة في هذه الآية الكريمة في سورة الرعد الآية 28، حيث يقول تعالى: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الاطمئنان بالعلم التجريبي كما رأينا قبل قليل أدى بنا إلى أن نؤمن بالله وبكتاب الله وبسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهذا بدوره يقتضي هذا الإيمان أن نؤمن بما يخبرنا به كتاب الله وبما تخبرنا به سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم مما يستحيل علينا أن نجرب. القرآن يقول لنا والسنة تخبرنا بوجود الملائكة، نحن لا نرى الملائكة، إذن علينا أن نؤمن بملائكته مع أننا لا نراهم، نؤمن باليوم الآخر مع أنه مستقبلي، نؤمن بالحساب وبالجنة والنار مع أنه لم يعد أحد إلينا ليخبرنا أنه قد حوسب وأنه دخل الجنة والنار، إلا ما أخبرنا به رسول الله صلى الله عليه وسلم وما أخبرنا به قرآننا. إذن في المرحلة السابقة استعملنا العلم التجريبي لنتوثق من صدق الناقل وهو القرآن والرسول عليه الصلاة والسلام. إن توثقنا من صدق الناقل كما وثق الولد بما نقله إليه أبوه، حينها يجب أن نطمئن أن هذا الناقل يريد بنا الخير، كما أراد الأب بابنه وعائلته الخير، وكما وثق الولد بأبيه نثق نحن بما نقل إلينا كتاب الله وسنة رسول الله لنا من علم غيبي لا يمكن أن نطلع عليه، مثل الملائكة، مثل الجن، مثل اليوم الآخر، مثل الحساب وما يلي ذلك من جنة ونار في اليوم الآخر. لاحظ أننا قلنا نؤمن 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 نؤمن، لذلك جاء في الآية الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. الاطمئنان بالعلم النقلي رديف للإيمان. إن أنت آمنت
وثقت بمن نقل إليك العلم النقلي، العلم بالغيب، بالملائكة، باليوم الآخر، بالحساب، بالجنة والنار، حينها ستشعر بالاطمئنان. آمنوا وتطمئن قلوبهم. إذن الاطمئنان بالعلم التجريبي هو الذي أوصلنا إلى الاطمئنان للعلم الغيبي، إلى الإيمان. نصل بعد أن توثقنا من صدق كتاب الله، توثقنا من صدق رسول الله، نطمئن حين نؤمن بالله وبرسول الله، نؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، الإيمان الغيبي. وهذا بدوره، هذا الإيمان يصل بنا إلى الاطمئنان بذكر الله. وذلك لأن الإيمان كلما تعمقنا به، تعمقنا بإيماننا بالله خالقا وربا، كلما وصلنا إلى مرحلة نثق بها بالقوة العظمى، قوة الخالق الذي خلق هذا الكون، تلك القوة التي تسير الكون، تسيرنا نحن وتسير الكون من حولنا. حينها كلما ذكرت ذاك الخالق العظيم، ذكرت الله جل جلاله، كلما ازددت قوة واطمئنانا. فأنت حين تذكر الله في صلاتك، كلما تصلي في اليوم 5 مرات بعد النوافل، تذكرت خالقك أكثر، كلما اقتربت منه اطمأننت أكثر، كلما قرأت كتاب خالقك، كلما قرأت كتاب الله ازددت إيمانا واطمئنانا. وكلما ذكرت الله في أذكار الصباح والمساء وجميع أنواع الأذكار، اقتربت من الله أكثر عبر هذه الأذكار. حينها يزداد شعورك بالطمأنينة، وهذا الاطمئنان بذكر الله هو ما تذكره الآية. إذن اطمئناننا هنا مرتبط بإيماننا وبالمداومة على ذكر الله في صلاتنا وقراءة قرآننا وأذكار النهار وغيرها من الأذكار. وخلاصة ما تحدثنا عنه حتى الآن أن الطمأنينة تنتج عن كلا العلمين، العلم التجريبي والعلم النقلي. وفي حالة الآية التي حدثتنا عن تجربة إبراهيم عليه السلام، كانت تلك الطمأنينة ناتجة عن العلم التجريبي. وفي الآيات الأخرى الطمأنينة هنا ناتجة عن الإيمان المرتبط بالعلم النقلي الناتج عن العلم التجريبي. ولم تؤمن بلا ولكن ليطمئن قلبي. وهنا الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، الاطمئنان ناتج عن الإيمان. وفي الحالتين الطمأنينة نابعة من الداخل، من داخل النفس البشرية وليس من خارجها. وإن كان المحرك لهذا الاطمئنان في القلب هو سبب خارجي مكتسب من الخارج، إما بناء على تجربة، علم تجريبي، أو على ظن يقيني قوي بصدق الناقل وهو العلم النقلي. وما دمنا قد آمنا بالله وباليوم الآخر، وأن حياة الدنيا هذه ما هي إلا اختبار لتهيئنا للحياة الأبدية الدائمة، الحياة الأخرى. إذن هذا الاطمئنان في هذه الحياة الدنيا هو اطمئنان بسيط مقارنة بالاطمئنان لما سيلي، وهو الاطمئنان في الحياة القادمة، والاطمئنان عند المرحلة التي نودع فيها هذه الحياة متجهين فيها إلى الحياة الأخرى. الاطمئنان عند الموت أو الطمأنينة عند الموت تذكرها هذه الآية الكريمة. يقول تعالى: يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. يا أيتها النفس المطمئنة، ما أعظم الوصف، وصف النفس التي آمنت بربها واتبعت أوامر كتابه وأوامر رسوله، وصفها في ختام رحلة الحياة الدنيا بالنفس المطمئنة. اطمأنت وستطمئن. ولنشبه بهذا المثال: كما يطمئن الطالب المجد الذي درس واجتهد طيلة السنة حين يجري اختبار نهاية العام، بعد إنهائه الاختبار يطمئن بنجاحه. ترى ما أسباب هذا الاطمئنان؟
إما هو اطمئنان ناتج عن علم تجريبي، وذاك حين يستلم الشهادة بيديه ويقرأ نتيجته بأنه ناجح. حين يطلع على نتيجة الاختبار يقرأ شهادة نجاحه بنفسه، وذاك اطمئنان لا مجال للشك فيه. لكن قبل ذلك، حتى قبل أن تصله نتائج الاختبار، قبل أن يمسك الشهادة بيديه، يمكن له أن يطمئن، وغالبا ما يطمئن. وذاك الاطمئنان ناتج عن علم نقلي، ناتج عن ظن راجح يكفي ليتيقن بأنه سينجو، أي ينجح في هذا الاختبار، متغلبا على الخوف من خطر الرسوب، فيطمئن مع أنه لم يرى النتيجة بعينيه بعد، اعتمادا على ما نقل إليه من نجاح من سبقه من أمثاله ممن اجتهدوا مثله، أو بناء على ما نقل إليه بأن من يجتهد ينجح، فعمله هو الذي يعطيه الشعور بالطمأنينة. مقابل، ننظر إلى الآية: يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. عندما يتوفى الإنسان، عندما تحين ساعة الموت، تطمئن النفس حين نزع الروح، إما عن علم تجريبي لأن الله كشف للمؤمن الميت أثناء وفاته مقعده في الجنة، كما يقول تعالى: فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. ربما ذاك هو السبب، وربما حتى ولو لم يكشف عنه غطاؤه جدلا، فهو سيطمئن نتيجة علم نقلي عن ظن راجح يكفي ليتيقن بأنه سينجو من النار ويدخل الجنة، فيطمئن مع أنه لم يرى الجنة بعينه، لكن يقينه بصدق وعد الله في كتاب الله وعبر سنة رسول الله يقترب في ذاك التصديق لخبر مستقبلي وهو نعيم الآخرة إلى ثقة تملأ قلبه طمأنينة. لماذا؟ لأنه قدم الصالحات، قدم من العمل الصالح، وعمل بأوامر ربه وانتهى عن نواهيه، فينخفض شعوره بالتوتر والقلق والخوف طمأنينة تحف به وتغمر قلبه حينما تقبض روحه الملائكة. خلاصة ما تعلمناه من هذه الآيات التي تحدثت عن الطمأنينة أننا يمكن أن نحصل على الطمأنينة بالبحث العلمي، بالتجربة العملية، كما كانت في تجربة إبراهيم عليه السلام. اطمأن بعد التجربة العملية بأن الله قادر على الخلق، وهذه التجربة العملية لم تنتهي بتلك الآيات التي ذكرت تجربة إبراهيم عليه السلام فقط، بل هي موجودة في حياتنا كل يوم. نتأكد بأنفسنا من صدق القرآن، نتأكد بأنفسنا من صدق السنة النبوية، فإن صدقنا بالتجربة العملية بأن هذا الكتاب لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، وأن هذه السنة والأحاديث الصحيحة فيها رشاد لنا في حياتنا، علينا إذن أن نطمئن بالعلم النقلي الذي نقل إلينا من كتاب الله وسنة رسول الله. حينها يتعمق الإيمان في قلوبنا، وحين يتعمق الإيمان في قلوبنا نزداد اطمئنانا على الاطمئنان الناتج عن التجربة العلمية، وهو الذي ذكرته الآية: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. هذا الإيمان يقربنا من الله أكثر بالذكر، بالصلاة، بقراءة القرآن، بالأذكار اليومية. حينها ينطبق علينا الجزء الثاني من الآية: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ذكر الله يزيدك اطمئنانا على اطمئنانك النابع عن إيمانك، النابع عن التجربة العلمية. حينها ذكرك لله يجعلك وأنت تراقب الله في جميع أعمالك تستحي من معصيته، تسارع إلى كل ما يرضيه. حينها تصل إلى مرحلة الطمأنينة التي نرغب بها جميعا، وهي الاطمئنان والطمأنينة حين نودع دار الاختبار، دار الدنيا، في طريقنا إلى الدار الآخرة، دار الدوام. وفي الختام نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم ممن تتنزل عليهم السكينة في جميع أحوال الخوف التي تواجههم، وممن
تحف بهم الطمأنينة في جميع أحوالهم، لأنهم آمنوا بالله ربا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا وهاديا مرشدا رسولا، وعملوا بما أوجبه عليهم كتاب الله وسنة رسوله، لتطمئن قلوبهم في هذه الدنيا وعند مماتهم وفي آخرتهم. إلى اللقاء.